السائح الصغير يهوى المدن الجميلة، السائح الصغير يزورها كطائر حط على خميلة، السائح الصغير السائح الصغير السائح الصغير. بعلبك مدينة لبنانية واقعة في قلب سهل البقاع الغني بمحاصيله الزراعية. تعلو بعلبك عن سطح البحر 115 متراً، وتبعد عن العاصمة بيروت حوالي 90 كيلومتراً، وعرفت في العهد السلوقي باسم هليوبوليس، أي مدينة الشمس. وأشهر ما في بعلبك قلعتها التاريخية الأثرية، التي تقام فيها مهرجانات بعلبك الدولية السياحية. وأشهر آثارها الهياكل الرومانية ومعبد باخوس خاصة. وهي تشتهر بتجارتها وزراعتها، وخصوصا زراعة الخضار والفواكه والحبوب، وبأشجار المشمش، وبصناعتها التقليدية، ولا سيما صناعة السكاكر والحلويات والنسيج. تعود بعلبك إلى زمن الفينيقيين، وقد شيد الرومان فيها هياكل شتى، تقام فيها مهرجانات دولية.